200 جرام من البسكوت مع 100 جرام من الزبدة، بخلطهم مع بعض. هون بشرت مع البسكوت حامضة، بيطلع طعمه كتير طيب. بحطهم على جنب بعد ما أكون سويت القاعدة. هون نص لتر من الحليب، 3 ملاعق من السكر، ملعقتين كبار من النشا أو الكاسترد حسب المتوفر عندكم. بخلطهم وبغليهم على النار إلى أن يصبح القوام كثيف شوي. بشيلهم من على النار وبزيدهم علبتين من اللبن اللي هو دانون، فيهم حوالي 300 جرام. وهون عندي نص كاس من الحامض أنا صفيته، وبزيدهم نص علبة من الحليب المكثف المحلى، وبخلط وبحط الكريمة عندي على قاعدة البسكوت وبدخلها الثلاجة مدة 6 ساعات. بتكون جدا رائعة. أما إذا ضلت ليلة كاملة في الثلاجة ما راح أحكي لكم. جد كريمة طيبة طارت بالحامض، فيها طعم الحامض المركز جدا، غير مكلفة. يعني هي علبة الحليب مكثف المحلى بنعمل نصها في الوصفة هاي. خرافية، بتمنى إنكم تجربوها. كانت معكم عالمي بلمسة خاصة.